نص كلاص طحين وباقة كرفس، نسوي اطيب عشاء ويا كلاص شاي. طبعا يصير للريوق ويصير جوع تالي الليل ويصير بالعشاء. تعالوا نسووها سوية. اول شي نحتاج باقة كرفس وطماطة وبيض حسب رغبتكم وطحين. حطيت هنا باقة الكرفس، غسلتها كل زين وثرمتها ناعم بهذا الشكل. طماطة اختياري بس كلش طيبة ومتأكدة انتو عندكم بالبيت حطيها. وهنا عندي بيضتين هم حطيت، حط بيضة واحدة او لا تحطين بكيفك، بس الافضل يصير طعمها كلش طيب. حطيت نص كلاص طحين ورشة ملح ومي شوية، صار بهذا القوام. وتقلي على شكل اقراص او قرص كامل، ابدا ما راح يشرب الزيت، لا تخافون. وياها كلاص شاي او اكلي واحدة حتى بدون لا خبز ولا صمون. طبعا ما اعرف هاي الاكلة بس يسموها عجة، ما اعرف هاي الاكلة شنو اساسا. واذا تحبون حطوا وياها لحم مثروم، بس شنو خاشوقتين مال الاكل كلش قليل، يصير طعمها كلش طيب. ولا تنسون اللايك والتعليق والمتابعة، يوصلكم كل شي جديد.